والله بصراحة احنا مستائين من الشيء اللي صار اليوم. حبينا نلعبوا، ترى الناس كلش حاضره، الامن حاضر، الحماية حاضره، الجمعيات حاضره. ما عرفش علاش هذا. صحيح ما حقوش حقنا تلفيناه المشكلة هذا من قبل مش من تو. حقه عندنا نهارين تو في بالنا به الموضوع. حقه راهو معناها بصراحة حقه راهو تفضل الاشكال عنده مده، معناها عنده نهارين 3 ايام اقل حاجه. معناها علاش ما نوصل الحالة هذه؟ معناها الجمعية تحضر وكل الناس كل تحضر وما يصيرش اللقاء. واضح، معناها حتى point de vue charges يعني وفلوس وغيره. والله الحمد لله القلعة جات مش en déplacement، اما باللي يكون حتى motivation الملاعبيه حضرناهم كل شيء، وهذا في الاخر مثلا ما ثماش لقاء. نقطة استفهام كبيره، شكون المسؤول ما نعرفوش. واضح.